عيطات الطاهر، خاصك تبدل ساعة باخرى، غتشوفوا شي وجه جديد تخدموا به هذا العام. واش حتى انا 18 عام ولا في هذا الكرسي ربيت عليه الكبده، انت غتجيب واحد شفار يدرك في بلاصتي انا. اش كيديروا هاد الخليقات الان؟ هادو المستشارين ديال الرئيس الجديد اللي هو انا. انت كدير السياسة وما تخبريش، علاش ما قلتهاش ليا؟ انا بنيتي كتظلم، كيشبه البوك الله يرحمه، حتى هو كان مقاوم سري. غادي نبني لكم اكبر سبيطار في هاد المدينة هادي، سيدي الخاص. دابا عندنا جوج بحوره، جوج طاج غادي نعطيه 14، نعطيو 6، 6 غادي نعطيو 8، 8 غادي نعطيو 10، غادي نبقاو طابعين تيوقفنا سيدي ربي. اتصلوا بيا يا صاحبي. نبي سنة في مشكلة السابقة. دابا انا في الجوع، خصني نمشي نتغدى. عندي لك واحد المهمة. تفضل. غتراقب نبيل فين ما مشى. انا عييت، كاش قادر على هذا الراجل خدام في الكباريات، بيع مع الدريات، وهو دوك الشياطين، دوك الشلاهبيه ديال دريس والطهارة ديال خدمتهم. معارضة ناشفة. ايوا باين لكم انكم ما فاهمين تزبطق. هذا الشو مقلوب هذا. راه قالب الفيست هذا. سنيك بلاتي 50% ياك. ودابا حنا الفلوس حنا خدناها وعاد مسخوط فينا. ناس مع راسو ما كاينش في الدنيا. نبيل بسم الله الرحمن الرحيم. فين كتمشي انت؟ ياك لاباس شنو واقع؟ واش عندها؟ واش عندها؟ للاسف الشديد هذا السبيطار راه ما فيهش المعدات الطبية. وعلاش مسمي سبيطار من ما فيش هاد المعدات الطبية؟ اشتري فيا باش من حقك توزع في الرخص ديال المازوت و l'essence. قانون ديال موت الرئيس. اللي عنده شي دليل يجيبو، اللي ما عندوش شي دليل يدخل سوق راسو، وانت ما بقاش تدخل فيها. هذا المجتمع المدني غادي نعاونوكم العراسي. نحن في الخدمة، البنيته غتمشي ان شاء الله في هذه السيارة هذه. واش انا بنتي غنديها في القلاموات يا دكتور؟ انا نجاوبكم واحد شكون بنتي مريضه وخصني نوصلها دابا للسبيطار. يلاه يلاه اشوف. جيتو في الوقت المناسب، كنت عطلتو غير شوية كان الميكروب يطلع ليها الكلاوي وتوصل لل dialyse. فين هو نبيل الشفار الصغيور اللي كان على قد يدي؟ فين هو؟ ايوا خليك السي، راه بنتك قابلها. نبيل ديال شحال هادي شكون اللي كان كيديها فيه؟ انا الان اصبحت مهم وكلشي كيصدق ليا وكلشي خايف مني. انا الرئيس، انا الرئيس. شلاهبية أسياد الفساد، الفيلم الجديد لسعيد الناصري بقاعة السينما ابتداء من 12 نوفمبر 2025.